अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह الذي لا يكشف الشدائد إلا هو ولا يدفع المكائد إلا هو وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو العباد كلهم ضعفاء كلهم فقراء لا إله إلا هو ومن يملك السماء والأبصار لا إله إلا هو موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو إبراهيم في النار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو يوسف في غار البير حين ناداه قال لا إله إلا هو ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الحي لا إله إلا هو اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية وحاصلها فوت وآخرها موت إخواني بدن ضعيف وزاد قليل وبحر عميق والصراط دقيق والميزان عديل والقيامة قريب والحاكم رب جليل ويقول آدم صفي الله نفسي نفسي ويقول نوح نجي الله نفسي نفسي ويقول إبراهيم خليل الله نفسي نفسي ويقول عيسى روح الله نفسي نفسي ويقول رسولنا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب أمتي أمتي ويقول الجبار جل جلاله ومن واله عبادي عبادي لا خوف عليهم ولا هم يحزنون بارك الله لنا ولكم وتقبل الله منا ومنكم واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله الأتقياء وأصحابه الأصفياء أما بعد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم خصوصا الإمام الأول أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعلى الإمام الثاني أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى الإمام الثالث أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى الإمام الرابع أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الإمام الخامس أمير المؤمنين سيدنا حسن بن علي وعلى الإمام السادس أمير المؤمنين سيدنا معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهم اللهم صل كذلك على جميع أزواج النبي صلى الله عليه وسلم وصل كذلك على سيد الطاهرات الأربعة بنات النبي صلى الله عليه وسلم سيدة زينب ورقية أم كلثوم وفاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنهن اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أيد الإسلام والمسلمين بالسلطان العادل اللهم انصر الإسلام والمسلمين في سائر الدنيا اللهم مالك اليهود والهنود اللهم مالك النصارى اللهم مالك الرافضين الكافرين المرتدين
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله الجليل الجبار يذكركم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون. Allah